صبا زمزم. وأثر الكرد مقامات لا يقرأ عليها إلا كبار القراء، يستهلل تلاوته بها، يبشرنا أنه عملاق قادم وبقوة. جعل جميع أعضاء لجنة التحكيم يشاركون معه في هذه التلاوة. هيا بنا نستمع إلى تلاوته. ما شاء الله عليك. الله الله. ما شاء الله. فتبارك الله. فتبارك الله أحسن الخالقين. الله. بسم الله يا رحمن الرحيم. يا رب. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد. الله الله الله. وكل شيء وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا. رب لا تذرني فردا. رب لا تذرني فردا. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا
يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء